من يحفظ نسب الحبيب كاملا إلى عدنان؟ البعض منا لا يحفظه، وجميل أيها الأحباب أن نحفظه. لما؟ لأن محمدا عليه الصلاة والسلام سؤال من أسئلة القبر. نسبي ونسبك قد أعرف جدين ثلاثة، فلان ابن فلان ابن فلان، ثم الخامس أبدأ ما أدري والله، محمد صالح إبراهيم. وبعضنا لا، يقول اسمع فلان بن فلان بن فلان بن فلان، ويمسك خط الدائري أو خط الرياض الشرقية ويطلع لنا ما شاء الله 40 جدا. جزاك الله، الله يجعلهم في الجنة. عطني نسب محمد بن عبد الله، هذا الذي ينقذك الله به من النار إلى الجنة، هذا النبي الذي اصطفاه الله جل وعلا، هذا الذي لا تصح صلاتك حتى تصلي عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف عليه الصلاة والسلام، إلى أن نصل إلى عدنان.